السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف أنت؟ أنا على أحسن الحال وكمال الصحة وعافية. ما اسمك الكريم؟ اسمي عبد السلام، وما اسمك أنت؟ اسمي محمد أحمد. من أين أنت يا أخي؟ أنا من بلد لاهور. ومن أين أنت؟ أنا من بشاور. ما شغلك يا أخي؟ أنا أدرس الدراسة الدينية في المدرسة الدينية. في أي مدرسة تدرس أنت؟ أنا أدرس في مدرسة دار العلم. ما شاء الله. أين تقع هذه المدرسة يا أخي؟ تقع هذه المدرسة في قصبة خالد بن وليد رايفنز. في أي صف تدرس أنت؟ أنا أدرس في الصف التمهيدي. بارك الله. ماذا تدرس فيه؟ أنا أدرس فيه اللغة العربية والصرف والنحو وغير ذلك من العلوم الدينية. هل أنت تدرس علوم الأثرية كذلك؟ نعم، أنا أدرس العلوم الابتدائية أيضا. حسنا، جميل. أنا فرحت وسررت جدا باستماع هذه. بارك الله فيك. وماذا تفعل أنت؟ أنا أدرس الدراسة الدينية والعصرية، ومنها اللغة العربية والإنجليزية وغير ذلك من العلوم الدينية. ما شاء الله. أين تدرس أنت؟ أنا أدرس في مدرسة دار العلم الواقعة في بلد لاهور رايفنز. كم أستاذا لهذه المدرسة؟ يدرس في مدرستنا 12 أستاذا. أيوة. وكم صفوفا لهذه المدرسة وما هي الأسماء؟ نعم، في الفترة الأولى الصف التمهيدي والصف الحفظ والصف الناظرة، وفي الفترة الثانية من العلوم الأثرية الابتدائية والإعدادية وغير ذلك من العلوم الأثرية. أنا فرحت وسررت بتحدث معك. لك المنة وغاية الشكر. سنلتقي فيما بعد إن شاء الله. إن شاء الله الرحمن لازما. حياك الله وبياك. أفاق الله. مع السلامة. في أمان الله.